تحية، ونلتقي في فيديو جديد نوثق فيه عمارات منطقة صندوق العلوي. عمارات منطقة كوبري صندوق العلوي، هذه العمارات تحفة معمارية كما نشاهد. نتحدث اليوم 30 أغسطس 2021. الحق يقال بالطبع تشرف على هذه العمارات الهيئة الهندسية للقوات المسلحة، ونجدد الشكر لها، لأن كانت هذه يعني عفوا مكان لإيواء الكلاب والقطط. ونوثق محطة قطارات صندوق، هذه محطة قطارات صندوق اليوم 30 أغسطس 2021. مرة أخرى هذا هو كوبري صندوق العلوي، يعمل على 3 مستويات، والكوبري هذا يمر على مزلقان السكة الحديد. وهذا القطار السريع متجه من المنصورة إلى القاهرة. نوثق محطة قطارات صندوق، وهذا القطار قادم من القاهرة متجه إلى الزقازيق ثم إلى القاهرة. نشكركم ونشكر حسن المتابعة.